شو السلام عليكم. جينا نتكلموا البارح المهزلة اللي داروها تاع معبد امون من الحصص تاعهم تاع المحترف، دوري المحترف. داروا sketch، و sketch هذا مهزله. هما بانت لهم باللي راهم يقصروا على مدرب تاع فريق وطني جزائري، بصح هما نساو باللي شمال افريقيا كاملة راه يضحك عليهم. الحصة اللي ما بلا معنى، الحصة اللي ما عندهاش projet، ما عندهاش حاجة اللي تخرج منها مستفاد. الحصص تاعهم هذو حصص من اجل تحطيم كرة القدم، من اجل تصفيات حسابات، رانا هضرناها وعاودناها. بصح البارح حاجة درتوها انتم تضحكوا، بصح نسيتوا رواحكم انتم راكم ضحك في شمال افريقيا وعند العرب. اما لا ما تجوش اليوم تديروا لنا وتضحكوا، ودايرين المدرب يهضر ودايرين الموسيقى تاع Tom Jerry، ودايرين زعما انتم تعرفوا انتم des spécial، انتم تعرفوا ال football وانتم des زيروات فيكم. شوفوا شوفوا التبهديله دايرينها. نوعونا الناس محللين كرة قدم اللي يعرفوا football، راكم دايرين السينما. ودعم والله العظيم هذاك مخترع كرة القدم راه يروح في الاوقات تاع الصلاة، يروح في الاوقات كيما راه يجي في الاوقات تاع الحصص باش يهدر في الناس، باش يطيح، باش يحطم، باش يحوس يكريتيكي في ولاد الناس، يكريتيكي في رئيس اتحادية. سمعوك على بالك مخترع كرة القدم تاع مين؟ وراو الحاج محمد روراوة، قلت لهم هذا هو المدرب على الليستة، قلت لهم هذا هو المدرب. سمعوك، ال monde كامل سمعك، كاع سمعوك يا مخترع كرة القدم. وهذاك معبد، هذاك رئيس معبد الامون. بدلونا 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 بدلوا. نجيب لكم سيرة سيدنا ابراهيم، راح هجر وخلى ولده اسماعيل، سيدنا اسماعيل هجر ما يعاود ولا صابو متزوج وصاب عنده مرأة، mais راح سيدنا ابراهيم مين دخل سقسى، قال له وين اهل البيت؟ قالت له مش هنايا طاو طاو. قالت له مين نسقسي؟ قالت له انت شكون مين يجي؟ قال لها قولي، قال لها كي يجي الزوج تاعك قولي له باللي بدل العتبة. مي جا سيدنا اسماعيل قال لها، قالت له راجل كبير جا، قال لها شا قالت لك؟ قال لها شا قال لك؟ قالت له قال لي باللي بدلي العتبة. طلقها. نتوما بدلوا شوية، وانتوما ما تعرفوا تستقبلوا، ما تعرفوا تهضروا مع الناس، ما تعرفوا يجيب تجيب سنة اي قلوبكم كحلين، والله لا قلوبكم كحلين. والله نهار اللي تتعلموا تهضروا بانوا لنا. خاطش علاه شناكم كي قلوبكم كحلين ما تعرفوش football. mais انا نقول لكم ما تعرفوش football، ما تعرفوش. هذاك مخترع كرة القدم صح، هذاك راخر ايقونة كاع ودار، راح ضرب دوره عند محرز منا طاف جمع مع محرز عشا داير، خاطش العام اللي فات عام كامل وكين كين كين غير mais راه عند محرز في بالي خلص عليه اتاي بالنعناع، دار صباح يهضر لك يقول لك لا محترفين ناس ملاح محترف. خاطش العام اللي فات كان جايبها contre عليهم كاع، كان يقول لك كاين محليين هنايا، قال لهم كاين فرحات meilleur joueur خير من محرز. ايوا هذا مخترع كرة القدم. mais comparer بين اوباميانغ مع محرز، يقول لك محرز mais وسط هجومي ماركي وماد les passes، وهذاك اوباميانغ نقول لك مع من comparer مع سليماني اللي marqué ثلاثة تاع les coupes d'Afrique، marqué but واحد راه في six matchs ولا ما شحال مازال ما ماركاش. هذا comparer مع سليماني، ما تكومباريش مع محرز. هذا كناف وذا كناف، comparer معاك اوباميانغ. انت يا محمد صلاح، محمد صلاح، محمد صلاح، يا محمد صلاح، انت ما كاش يا ال monde فوطا على ثلاثة تاع الناس. نهار الخميس خلعني صلاح صح، نقول لك دير ديك الاغنية تاع صالح يا صالح يا صالح صالح يا هذه، دير هذه الاغنية كيما كنت تعبني انا نقول لك دير اغنية تاع صالح يا صالح والغربة غداره يا صالح، هذه ديرها كيما هكا. انا نقول لك ساعدني ديرها كيما هكا. انت ايقونة تاع ال football وانت عندك تاثير في ال coupe في الاتحادات والناس قاع يسمعوا لك وكلش. اما لا انت كي تجي تتكلم ناحية تشكر في محرز وتقول لهم هو يستاهل باش يديها، بصح ناحية تنقص فيه من تحت، تضرب في الظهر. علاش تضرب في الظهر؟ نقول لك انت تقول لهم هو يستاهل يديها، ومن بعد في نص الحصة تضرب في الظهر. علاه تضرب في الظهر؟ علاه تقول لهم باللي يا ودي normalement اللي يدي coupe d'Afrique هو اللي يديها، الا اوباميانغ ما لحقش finale وما داهاش، ومحرز ما لحقش finale وما داهاش، واللي راه تاع السينيغال راه troisième ما داهاش، تما يعطوها واحد من الشيشل يلحق finale، يعطوها الواحد من الشيشل ويديها كيما هكا. هي هضروا ليشان، عرفوا football، هضروا ليشان، تعرفوا ال football، تعرفوا الحق. صح صاريكم، قول كي صاريكم كيما فرعون يعرف ربي بصح ما بغاش يستعرف ولا يقول لهم انا ربكم الاعلى، استغفر الله يا ربي. واللي يعرف ربي بصح ماشي باغي يهدر الحق، صار كيما الفراعنة. وهذو امثلة فراعنه صوالح كاين هذا الوقت. راكم لهنا نتوما راكم تدوروا نتوما يا معبد امون. هذه هي، وتحيا الجزائر وندوها Coupe d'Afrique ان شاء الله بربي. وجا جا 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 البركة وجا وندوها ان شاء الله بربي.